monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue في une nouvelle vidéo Inch'Allah. اليوم غادي نتريتيو un exercice ولا un étude de cas sur la paie يعني le module ديال traitement de salaire. نمشيو l'exercice ديالنا ونشوفوا شنو عطاونا. L'exercice ديالنا كيقول بلي Monsieur Omar, salarié dans une entreprise, les éléments de son salaire du mois de janvier 2017 comme suit. عندنا salaire fixe mensuel بمعنى le salaire de base tout simplement. Après عندنا la prime d'ancienneté à déterminer bien sûr ديما حنا la prime d'ancienneté حنا اللي كنحسبوها. La formule ديالها هي le salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux inato voire le barème ديال la prime d'ancienneté. Après عندنا frais de déplacement justifiés واضحة. عندنا gratification à titre social naissance d'un enfant بحال قلنا الزرورة. Après عندنا indemnité de transport واضحة et avantage en nature. حتى هنا كلشي واضح لي زيليمون واضحين. هاد لي زيليمون هادو كاملين غنستعملوهم في لو كالكول ديال لو اس بي جي يعني لا سوماسيون ديال هاد لي زيليمون كاملين هما ولا هو لو اس بي جي. Après عندنا complément d'information de monsieur Omar. في الكومبليمون d'information عندي il est marié et père de 3 enfants ويعطيني entre parenthèses qui ont âge inférieur à 27 ans بمعنى انا كنعرف باللي لو سالاريي فاش يكون مزوج وعنده الاولاد ولادو ما خصهمش يديباسيو 27 عام يعني باش يكونوا مازالين على شارج ديال داك لو سالاريي. اي بيان سور ما يكونش عندهم واحد لو ريفوني الا كانوا ذاكرين لاج ما خصهمش يكونوا كيديباسيو 27 عام سينو ما خصهمش يكون عندهم واحد لو ريفون. في لانفورماسيون الثانيه عطاوني باللي سالاريي دوبوي لو 1 2001 بمعنى هاد لا دات ديال لا دات دو بي ولا لا دات دومبوش يعني من فوقاش بدا الخدمه في هاد لونتربريز. نمشي لا سويت ديال ليكزارسيس. عطاوني d'autres informations. قالوا لي بلي monsieur Omar a effectué 5 heures supplémentaires au taux de 25% et 3 heures au taux de 100%. هادو des heures supplémentaires اللي انا خصني نحسبهم. La formule ديال les heures supplémentaires هي le taux horaire normal fois 1 plus le taux de majoration. Quel taux de majoration ديك 25% وديك 100% fois nombre d'heures. une heure شحال بحال مثلا 25% غنديرو 5 و 100% غنديرو 3. Après قالوا Monsieur Omar paye une traite au titre d'un logement social بمعنى logement social يعني logement économique يعني دار اقتصادية. Le total de la traite est de 1600 dirhams dont 700 dirhams d'intérêt. بيني وبينكم entre parenthèses ديك dont 700 dirhams d'intérêt ما عندي ما ندير بها. اللي عارف الدرس راه غيفهمني علاش قلت هاد القضية هادي. Après قالك l'entreprise cotise à la CIMR au taux de 5% du SBI. هنا كنلاحظ بلي عاطيني لا باز باش غادي نحسب السيمير au cas où avant de continuer la lecture نقولوا au cas où ما كانش لا باز ديال لو كالكول ديال السيمير خصني ندير في بالي ان لا باز ديال السيمير هي لو اس بي اي موان لي زافونتاج اون ناتور. كسطرون بزاف على ديك اون ناتور وعاد فوا لو طو. Très bien. قالنا et assurance groupe au taux de 3% du SBI. حد هنا واضح كل شيء وباين. نمشيو لا كوريكسيون نشوف شنو درت. ديالي اول حاجه غادي نمشي نخدم هي لو كالكول ديال لي زور سوبليمونتير باش يعطيني لاكسي نحسب لو سالير دو باز. مي افون دو باسي لو كالكول ديال لي زور سوبليمونتير خصني نحسب واحد الحاجه صغيره اللي هي لو طو اورير نورمال. نمشي نشوف شنو درت. اش المعنى ديالو بمعنى حنا ديك 12000 درهم راه لو سالير ديال هاد مسيو عمر شهريا. لو طو اورير نورمال يعني خصني نعرف شحال كيتخلص في الساعه لانني هاد لو طو اورير نورمال نحسبو في لو كالكول ديال لي زور سوبليمونتير. اول حاجه الا مشينا شفنا في ليكزارسيس وقريناه غنلقاو بلي ما عاطينيش نومبر دور دو طرافاي مونسويلمون ديال هاد مسيو عمر. مي واخا هكاك ما غاديش نربع يدي بمعنى انني غادي نستعان بلو طو اورير نورمال موين يعني واحد لو طو اللي فاش ما كيكونش انا عندي ليكزارسيس هاد لو سالاري ها شحال كيخدم في الشهر من ساعه صافي كنخدم به اللي هو 191 ساعه. داكشي علاش درت 12000 ديفيزي سور 191 اللي عطاتني 62.83 درهم. هذا هو لو مونطون ولا لو سالير ديال مسيو عمر باغ اور. بغيت نقول لكم واحد الحاجه باللي ما تنساوش ولاحظوا باللي انا كنخدم ب 2020 يعني بلي شونجمون وبلي باز وبلي طو ديال 2020 يعني الحين سورتو هاد لو موديل هذا راه كيكونوا فيه بزاف ديال التغييرات كل عام فيه تغيير. يعني انا دابا كنخدم ديال 2020 هادي اونتر بارونتيز. نكمل دابا كيكون عندي لاكسي باش غادي نحسب لي زور سوبليمونتير.
اول حاجه خصني انا نتفكر باللي عندي شي بلوطو ديال 25% وشي بلوطو ديال 100%. دونك كنحسب كل حاجه بوحدها، ومن بعد غندير لا سوماسيون ديالهم بجوج. دونك كيف قلنا لي زور سوبليمونتير، لا فورمول ديالهم هي لو طو اورير نورمال فوا 1 بلس لو طو دو ماجوراسيون فوا نومبر دور. غادي نبدا ب 25%. افيكتيفمون شديت لو طو اورير نورمال فوا 1 بلس 25% فوا 5 اور سوبليمونتير اللي بديك 25%، عطاتني 392.69. بنفس الحاجه غنخدم 100%، غتعطيني 376.98. غندير لا صوم ديالهم بجوج، غتعطيني 769.67. تري بيان. دابا غيكون عندي لاكسي باش نحسب لا بريم دونسيانتي. نهبط ونشوف لا بريم دونسيانتي انا شنو درت فيها. كي قلت قبيله بلي لا بريم دونسيانتي كتساوي salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux. بعدا ديجا salaire de base راني عارفاه، heures supplémentaires راني عرفتو، غنمشي نعرف لو طو. غنرجع ليكزارسيس ديالي ونشوف شحال هاد لو سالاري هو خدام في هاد الشركه. كنلقى هنايا باللي سالاريي دوبوي لو 1 1 2001، يعني بدا الخدمه في لو 1 1 2001، وحنايا كنتريتيو لو سالير ديال لو موا دو جانفي 2017. دونك كنحسب من شهر 1 2001 حتى شهر 1 2017، كنلقى 16 عام ومسيو عمر خدام في هاد لونتربريز هادي. فاش كنمشي نشوف 16 عام في ايناتو غادي نابليكي بالنسبه لا بريم دونسيانتي، غنلقى لو طو ديال 15%. غنرجع لا كوريكسيون ديالي ونشوف واش راني خدمت ب 15%. اي سمحوا لي نقول لكم، الا ما كيتوفرش لكم لو باريم ديال لا بريم دونسيانتي، جو بونس كو راكم غتلقاوه ديجا في جوجل، راه موجود. سينو نصيفطو لكم هو ولا نوت ديال لا سي ان اس اس ديال لي بريم اي لي زانديميتي اي لي غراتيفيكاسيون جوستيفي لي من بعد وغنستعملوها. اي بالنسبه لخلاص لو باريم ديال ليير راه ديجا كاين في لو بلان كونطابل كاع، الا ما كانش عندكم غير هو ردوا البال. لو بلان كونطابل كاين انويل، هذوك لي مونطون انويل. حنا راه كنخدموا بالشهر، يعني داكشي كامل تقسموه على 12. بون هادي قلتها غير باش اللي ما عندوش، ماشي انا كنهضر هكا في الخوا، يصيفط لي ان كومونتير، سوا يصيفط لي لو جيمايل، سوا نيميرو دو واتساب، سوا فيسبوك، سوا انستغرام، وغادي نصيفط لكم داكشي اللي طلبتوه مني. دابا نرجع ليكزارسيس ديالي ونشوف شنو درت في لو كالكول ديال لا بريم دونسيانتي. درت لا بريم دونسيانتي كتساوي شديت لو سالير دو باز وزدتو على لي زور سوبليمونتير وضربتو افيكتيفمون في 15%، عطاتني 1915.45. بوغ لانستون كي هادشي هذا اللي خدمت واللي درت وزائد لي زانفورماسيون اللي عندي في ليكزارسيس كيمكن لي نحسب لو اس بي جي، يعني لو سالير بروت جلوبال. غادي نهبط ونشوف شنو درت في لو كالكول ديال لو سالير بروت جلوبال. تري بيان. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا بلو روج، درت لو اس بي جي، شديت 12000 درهم ديال لو سالير دو باز، وزدت 763.67 ديال لي زور سوبليمونتير، وزدت لا بريم دونسيانتي، وزدت 500، وزدت 1500، وزدت 500، وزدت 330. غنرجع ليكزارسيس ديالي ونشوف هاد لي مونطون ديال اش هادو اللي زدت. فاش رجعت ليكزارسيس ديالي لقيت بلي راني زدت انا فري دو ديبلاسمون جوستيفي، وزدت ديك الغراتيفيكاسيون ا تيتر سوسيال، وزدت لانديمنيتي دو بور اي لافونتاج اون ناتور. بمعنى لو اس بي جي كيتكون من كاع لي زيليمون ولا كاع لي غان اللي تعطاو ليا في ليكزارسيس، يعني كاع لي غان اللي تعطاو لي في ليكزارسيس. داكوغ. دونك دابا غيكون عندي لاكسي باش نحسب لو اس بي اي، يعني لو سالير بروت امبوزابل. شنو كيساوي لو سالير بروت امبوزابل؟ كيساوي لو اس بي جي موان لي زيليمون جوستيفيي ولا لي زيليمون اكزونيري ولا لي بريم اي لي زانديميتي جوستيفيي. المهم كل واحد شنو كيسميهم. هنايا خصكم تردوا البال بزاف. هنا اللي كنلقى كارثه كبيره. علاش؟ لا ماجوريتي دي ستاجير ولا دي ستوديون كيمشيو تيقول لك هاد لي زيليمون جوستيفي، يعني غنمشي انا ليكزارسيس اي حاجه لقيت حداها جوستيفي راه هذيك هي اللي غنقص. وي انا متفقه معاك نص، يعني 50%. ايفيكتيفمون الا لقيت شي حاجه حداها جوستيفي راني غنقصها، ولكن ماشي كافي هادشي. لا، راه كاينه واحد لا نوت دو لا سينيسيس اللي هي مخرجه لي بريم اي لي زانديمنيتي جوستيفي، يعني ما تسناش منهم انا يحطوا حداها جوستيفي. راه كاينه لا نوت دو لا سينيسيس هي اللي موضحه كلشي. ونتمنى يكون لو فورماتور ديالكم ولا المهم لو بروف ديالكم يكون وضح لكم هاد القضيه ديال لا نوت دو لا سينيسيس. الا ما عندكمش قولوها لي، صيفطوا لي الجيميل ديالكم راني غنصيفطها لكم افيك ان غران بليزير.
نمشي نشوف انا لا مشيت شفت لا نوت ديال لا سي ان اس ديالي، غنلقى بلي بعدا ديجا ديك 500 درهم ديال فري دو ديبلاسمون جوستيفي راها منقوصه، هذيك بتغماض العينين حيت مكتوبه جوستيفي. غنمشي غنلقى بلي كاينه غراتيفيكاسيون ا تيتر سوسيال حتى هي بارمي لي زيليمون جوستيفي، عندها واحد لو بلافون، مي داك لو بلافون سوبيريور بزاف على 1500 درهم، دونك غنقص ديك 1500 درهم. الا مشيت غنلقى انديمنيتي دو بور حتى هي كاينه بارمي لي زيليمون جوستيفي، مي كاين لو ان بلافون. شنو هو؟ قال لك الا كان هاد لانديمنيتي دو ترونسبور الا كان اوربان راه لو بلافون هو 500 درهم، الا كان اور في راه لو بلافون هو 750. ديما كيف ما كنقول انا ديما، راه ما غاديش ما تسناوش من ليكزارسيس غيعطيكم لو ديتاي دو ديتاي، نو نو نو. يعني اوتوماتيكمون انا كنمشي نشوف لو بلافون ماكسيموم، بحال كنسيبوزي كو هذيك راه اور في، وكنرد البال واش لانديمنيتي دو ترونسبور واش راها سوبيريور ا 750. ديجا هنايا عندنا غير 500، دونك غادي نقص، غنشد لو اس بي جي غنقص منه 500 ديال الفري دو ديبلاسمون، 1500 ديال غراتيفيكاسيون اي 500 ديال لانديمنيتي. نرجع للكوريكسيون ديالي ونشوف شنو درت. لو اس بي جي موان 500 500 1500 غتعطيني ان اس بي اي ديال 15015.12. دابا غيعطيني لاكسي باش انني نحسب لو اس ان اي، يعني لو سالير نيت امبوزابل. قبل ما ندوز للحساب ديالو خصني نعرف لا فورمول ديال هاد لو سالير. لو سالير نيت امبوزابل ولا لو اس ان اي كيساوي لو اس بي اي موان لي زيليمون ديدكتيبل. سطروا على ديدكتيبل، راه ماشي موان لي روتوني، راه موان لي زيليمون ديدكتيبل. عافاكم، راه كاين فرق ما بين لي زيليمون ديدكتيبل وما بين لي روتوني. راه لي زيليمون ديدكتيبل هما اللي كنقصوهم من الاس بي اي باش نلقاو لو اس ان اي، اما لي روتوني هما اللي كنقصوهم من لو اس بي جي باش كنلقاو لو سناب. نتمنى تنوطيو هاد البوين هذا. دونك مادام الاس ان اي كيساوي لو اس بي اي موان لي زيليمون ديدكتيبل، يعني راني انا خصني نحسب هاد لي زيليمون ديدكتيبل، وخصني نتعرف اصلا شنو هما هاد لي زيليمون ديدكتيبل. نمشي نشوف انا هاد لي زيليمون ديدكتيبل شنو درت فيهم. Les éléments déductibles درت فيهم CNSS, l'AMO, CIMR, frais professionnels, l'assurance groupe et la traite. قبل ما ندخل في لو ديتاي ديال لو كالكول، اول حاجه غنقول لكم لي زيليمون ديدكتيبل مناش كيتكونوا. لي زيليمون ديدكتيبل كيتكونوا من ثلاثه الحوايج، با بلوس. اول حاجه لي كوتيزاسيون، بمعنى سينيسيس الامو هادو اللي اوبليغاتوار ما نتسناش من ليكزارسيس يعطيوهم ليا، بلوس كاين شي حاجه اللي فاكولتاتيف بحال في هاد ليكزارسيس عندي سيمير ولا سيورونس جروب، هادو هما لي كوتيزاسيون. دوزيام شوز هي الفري بروفيسيونيل، حتى هي ما نتسناش انا من ليكزارسيس يعطيها لي، اوبليغاتوارمون نحسبها راه بارمي لي زيليمون ديدكتيبل. ثالث حاجه لا تريت، هذه سا ديبون هاد لو سالاري واش il كوتيز كيخلص واحد لا تريت عليه، واحد لا تريت ديال ان لوجمون كو سا سوا ايكونوميك ولا نون ايكونوميك. الا كان ايكونوميك يعني سوسيال، يعني بحال اللي معطيني في هاد ليكزارسيس راني كنقص توتال ديال لا تريت. اما الا كان عندي لوجمون نون ايكونوميك يعني دار غير اقتصاديه فكنقص كو لانتيغي، مي اونتر بارونتيز خصني نرد البال لو بلافون ديال لانتيغي خصو يكون inférieur à 10% من le salaire net catégorial ولا لا بغيتو تسميوه le salaire net le SNI après déduction ديال la traite. الا ما كنتوش فاهمين هاد لو بوين هذا افيك بليزير قولوها لي في لو كومونتير، اي افيك بليزير غادي ندير ان ايتود دو كا يكون اكسبري فيه الونجمون نون ايكونوميك ويكون لانتيري سوبيريور ا 10% من الاس ان سي ولا الاس ان اي افون ديدكسيون ديال لا تريت، يعني كل واحد كيفاش كيسميها. نبدا الحساب. اول حاجه نحسب السي ام بلوتو سي ان اس اس بلوتو. خصني نعرف انني لا باز ديال لي كوتيزاسيون هي الاس بي اي صوف لا سي ان اس اس اللي خصني نرد ليها البال ان داك الاس بي اي يكون بلافوني ا 6000 درهم. انا عندي هنا ان اس بي اي ديال 15015.12، اوتوماتيكمون راه كبير على 6000 درهم، دونك في لا سي ان اس اس غنحسب ب 6000. دونك سي ان اس اس 6004.48، هاد لي طو ديال 4.48 ديال لا سي ان اس اس وبالنسبه لامو 2.26 من جبتهم راه جبتهم ماشي انا اللي جبتهم، راه لي ريفوني ديال المغرب كامل كلهم كيدار عليهم هاد لي طو هادو، داكوغ، يعني شي حاجه اللي مفروضه ضروريه اوبليغاتوار. دونك سي ان اس اس غتعطيني 268.80، لامو غيعطيني 339.34. ابخي غنحسب لي كوتيزاسيون فاكولتاتيف يعني اللي اختياريه، قالوا لي بلي هاد لونتربريز كتكوتيزي في السيمير و لاسيورونس جروب صافي، وكانوا محددين لنا لا باز يعني دو اس بي اي صافي. جديت 15015.12 فوا 5% عطاتني 750.75 ولا 756، يعني سا ديبون واش كتبغيو تاخذوا دو شيفر ابري لا فيرغول ولا 3 شيفر ابري لا فيرغول. باردون ما غندويش على الفري بروفيسيونيل، نسبق لاسيورونس جروب باش نمشيو داكشي بالترتيب.
قلت لكم مرسيمه غندير اسيغونس جروب حتى هي لا باز راه عاطينها لي لو طو عطاوه لي 3% غتعطيني 450.45. عاد مشيت دابا ساليت مع لي كوتيزاسيون لي فاكولتاتيف راه فاكولتاتيف، لي اوبليغاتوار لي راه اوبليغاتوار. دابا غنمشي للفري بروفيسيونيل. فري بروفيسيونيل قبل ما نبدا نشوف لو كالكول شنو درت غنقول لكم لا فورمول. لو فري لي فري بروفيسيونيل لا فورمول ديالهم هي اس بي اي موان لي زافونتاج. راه افونتاج ونسكتو، راه ماشي افونتاج اون نيميرير ولا افونتاج اون ناتور. اون جينيرال افونتاج اون جينيرال بغا يكون بالفلوس بغا يكون شي حاجه ناتور فوا 20% يعطيني 1937.024. قبل ما ننقز لا تريت خصني نرد البال. الا مشيت انا الا نديرو واحد الفيدباك لو روتور اون اريير، الا انا لا سي ان اس اس رديت البال البلافون ديال اس بي اي ما خصوش يكون كبير على 6000 درهم، راه في الفري بروفيسيونيل خصني نرد البلافون ديال لو ريزولتا، يعني داكشي اللي خرج ليا ما خصوش يكون كبير على 2500 درهم. انا كنلاحظ بلي عندي 2937 فاصله، دونك اوتوماتيكمون فاش غنشد انا لو اس بي اي وغنقص لي زيلمون ديدكتيبل غنقص 2500 بالنسبه للفري بروفيسيونيل. جيسبر يكون هادشي كلير. اي ابري كنمشي نشوف ندير لا تريت. لا تريت درت 1600 درهم، يعني التوتال ديال لا تريت. علاش؟ حيت عندي هنايا دار اقتصاديه. نمشيو نشوفوا شحال خرج لينا لو اس ان اي. لو اس ان اي شدينا لو اس بي اي ونقصنا منه كاع لي زيليمون ديدكتيبل، يعني كاع داكشي اللي كان عندي مجموع تما حطيته، كو سا سوا لي كوتيزاسيون كو سا سوا الفري بروفيسيونيل او بيان لا تريت. كيعطيني ان اس ان اي ديال 9105.77 ولا 774. دابا غيكون عندي لاكسي باش نحسب ليير بروت. افون دو باسي لو كالكول ديال ليير بروت خصني نعرف بلي ليير بروت كيساوي لو اس ان اي فوا لو تو موان لا سوم ا ديدوير. اين طو اين سوم ا ديدوير راه دوك الباغيم اللي قلت لكم ديال ليير لو اس ان اي في اين ترونش كاين وصافي افيكتيفمون كنلقى لو تو كنلقى لا سوم ا ديدوير. باش نشوف انا ليير بروت ديالي شحال ساوا. درت في لو كالكول ديال ليير بروت لو اس ان اي فوا 34%. فاش مشيت في داك 9105.77 لقيتها كاينه في الترونش اللي غادي نابليكي ان طو ديال 34% وغادي نقص واحد السوم ديال 1433.33 غيعطيني اير بروت ديال 1662.63. دابا غادي نمشي نحسب لامبو سور لو ريفونو نت، يعني ليير نت. لا فورمول ديالو هي ليير بروت موان لي شارج دو فامي. شنو هما هاد لي شارج دو فامي؟ ديجا ليير بروت راه موجود عندي، كيسبقى في لي شارج دو فامي كنمشي نشوف هاد لو سالاري اللي كنتريتي ليه لو سالير ديالو واش إلي ماريي سي وي شحال عنده من نومبر دونفون. مي اونتر بارونتيز ما خصش نديباسيو 6 بيرسون وكيدي على كل واحد فيهم 30 درهم. غنرجع ليكزارسيس ديالي ونشوف هاد لو سالاري واش إلي ماريي سي وي شحال عنده من انفون. الا رجعت الكومبليمون دانفورماسيون دو مسيو عمر غادي نلقى بلي إلي ماريي اي بير دو 3 انفون، دونك 3+1 يعني 4 غادي يدي 4 في 30 درهم. كنلقى بلي شد في ليير نت داكشي اللي درت شديت ليير بروت ونقص منه 30 في 4 عطاني 1542.63. هاد لو مونطون هذا هو اللي غادي يمشي لي زامبو للضريبه. دونك دابا غادي يكون عندي لاكسي باش نحسب لو سناب. شنو هو لو سناب؟ لو سالير نت ا بي. غادي نهبط ونشوف شنو درت في هاد لو سناب. تري بيان. ديجا لا فورمول ديال السناب شنو هي الاس بي جي. راني نيت شديت الاس بي جي نقصوا منه لي روتونو. هنا غادي نسطر على لي روتونو وغنفسر شنو هما لي روتونو ولا مناش كيتكونوا لي روتونو. كيتكونوا من اول حاجه لي كوتيزاسيون، هذه واحد الحاجه مشروكه ما بين لي زيليمون ديدكتيبل ما بين لي روتونو يعني لي كوتيزاسيون. ثاني حاجه ليير نت. ثالث حاجه لا تريت. توتال دو لا تريت كو سوا كان دار اقتصاديه ولا ماشي اقتصاديه راه توتال دو لا تريت. رابع حاجه شي حاجه بيرسونيل يعني دي شارج بيرسونيل، بمعنى لا كان دا شي افونس ولا كان دا شي اكونت ولا عنده شي سيسيون سور سالير ولا عنده شي اوبوزيسيون سور سالير. اي لا ديرنيير شوز واللي نادرا اللي كيخدم بها واللي كينقصها في لو سناب اللي هي لافونتاج اون ناتور. بمعنى انا في لو اس بي جي راني دخلت لافونتاج اون ناتور. ايوا في لو سناب الهدف من هذا لو كالكول ديال السناب هو فاش غادي نديرها انا في البولتان دو بي اللي كياخدها لو سالاري ويمشي يشوف لو سناب اللي مكتوب تماك ويفيريفي الفلوس اللي شد هو وما يلقاش قد داكشي شد قد اللي مكتوب في لو سناب. ما عندها معنى. بمعنى ان داك لافونتاج اون ناتور واخا دخلتو انا في لو اس بي جي راه دخلتو حيت عطيتو له مثلا سو فورم ديال فواتور ولا ديال لوجمون.
مي راه باش غادي نحسب له لو سناب راه ضروري ما غنقصوه. واش انا عطيتو ليه ناتور وغنعطيه ليه فلوس من الفوق؟ نو، راه شي حاجه اللي ما كتدخلش للعقل، وبزاف اللي كيتعاونوا على هاد القضيه هادي. دونك باغمي لي روتوني كاين لافونتاج اون ناتور. الا مشيت انا لو سناب ديال مسيو عمر غنلقى بلي شديت لو اس بي جي ونقص منه هاد لي زيليمون اللي قلت لكم، اللي عنده هو لي كوتيزاسيون وعنده لا تريت وعنده ليغنيت وعنده لافونتاج اون ناتور. غيعطيني ان سناب دو 12233.15. دابا ولا بوغ لانستون كنكونوا سالينا مع لو تريتمون ديال لو سالير ديال مسيو عمر. دابا غنمشيو نشوفوا لي شارج باترونال. نهضروا على دي كوتيزاسيون لي اوبليغاتوار. كيف ما لو سالاريي عنده سي ان اس اس الامو شي حاجه اللي ضروريه ما نتسناش من ليكزارسيس يعطوهم ليا، حتى لو باترون عنده شي حوايج اللي مهمين ولا دي شارج اللي مهمين اللي ماشي مهمين اللي ضروريين ما نحتاجش من ليكزارسيس يعطوهم ليا. كاينين خمسه. اول حاجه allocation familiale, prestation sociale, taxe de la formation professionnelle, cotisation à l'AMO et participation à l'AMO. هادو خمسه ديال لي شارج لي اوبليغاتوار بور لو باترون. حتى لي طو ديالهم اللي غتشوفوني هنا بريزونطيتهم راه ماشي انا جبتهم من عندي، راه شي حاجه اللي ضروريه، يعني كيكون جاي معها لو طو ديالها. لا باز كتبقى هي لو اس بي اي. كيف ما دويت على لا باز اللي كتكون بلافوني ا 6000 درهم بالنسبه لا سي ان اس اس، غندوي بالنسبه لو باترون كاينه في البريستاسيون سوسيال. حتى هي لا باز ولا لو اس بي اي كنشوفوا واش انفيريور ا 6000 درهم. اي بيان سور هنايا عندنا 15000 15 فيرغول، دونك البريستاسيون سوسيال غنخدموا ب 6000 درهم. نمشي نشوف لي كوتيزاسيون اللي facultatif, اختيارية. عطاونا l'entreprise cotise à la CMR auto 2 et à l'assurance groupe. دونك يعني كيف ما خدمنا ولا حسبناهم بالنسبة لو سالاري راه غنحسبوهم حتى بالنسبة لو باترون. نفس لا فورمول، نفس لا باز، نفس لو طو اي دونك نفس لو ريزولتا. دونك ما عندناش مشكل. دابا غادي نمشيو ندوزو البريزونطاسيون ديال بولتان دو بي. لا بريزونطاسيون ديال البولتان دو بي وديال ليفر دو بي كتكون على هذا الشكل هذا. بالنسبه للبولتان دو بي حنا غادي نكبروا ليماج وغادي نوضح لكم كل حاجه ولا كل جهه شنو كنكتبوا فيها. كنديروا على يدينا اليسار لونتربريز ودرت تماك دي بوين. علاش؟ حيت انا في هذا ليكزارسيس ما عطينيش لا دينوميناسيون ديال لونتربريز. ابري تحت منها كيكون السميه ديال لو سالاري، هنا عندي غير لو برينون ما عنديش لو نون، داكشي باش كتبت مسيو عمر. تحت منها كتكون سيتوياسيون فاميليال، وتحت من لا سيتوياسيون فاميليال كيكون سا فونكسيون، يعني واش كادر في ار اش، واش اكسبير كونطابل اكسيتيرا. في الجهه بعدا في الوسط كتكون كنكتبوا هكاك بولتان دو بي. في الجهه الاخرى كنديروا دات دو بي، يعني هنايا عندنا لو 1 2017 و دات دومبوش اللي كاين اللي عطاوها لنا في لي زانفورماسيون واللي حسبنا بها لا بريم دونسينتي اللي هي لو 1 2001. ابري كنديروا اليمون باز تو غان روتونو. كنمشي كنحط لي زيليمون، كنبدا بلي غان هادي يعني واضحه، كنبدا بلي غان. كنحط لو سالير دو باز، كنحط الاور سوبليمونتير، هنا راني وضحت باش تجيكم لا بريزونطاسيون باينه واضحه مزيان. الاور سوبليمونتير، حطيت لا بريم دونسيانتي، حطيت افونتاج اون ناتور وحبست. هنايا ما غاديش نقول اس بي اي حيت هذيك اس بي اي حطيتها في لاباس، يعني هذيك غير بوغ مونطري. لاحظتوا باللي ما حطيتش لي زيليمون جوستيفي. كنظن بلي لا ماجوريتي كيقول ولا كيخدم ب لي غان كيحطهم كاملين وكيحط توتال، وكيخدم بلي روتونو كاملين وكيحط توتال دي روتونو. ابري كيدير السالير نيت ا بي وكيشد لي غان موان لي روتونو وكيحط. هذيك حتى هي راه مزيانه، راه ماشي نو، راه سي جوست. مي لا بون بريزونطاسيون ديال لو بولتان دو بي هي كنبداو كنحطوا لي زيليمون نون جوستيفي، يعني كنحطوا السالير دو باز والاور سوبليمونتير ولا بريم دونسيانتي ولا كاين شي افونتاج، وكنحطوا الا كاين شي انديميتي ولا بريم نون جوستيفي. ابري كنكتبوا اس بي اي كيف ما كتشوفوا عندي هنا في لا فوتو. كتبت اس بي اي وحطيت لو مونطون في الباز، بمعنى حسبت لي كاع. في هذا لو مومون هذا ما غاديش نمشي نكمل، غادي نمشي نلاحظ داك التوتال دي كاع، يعني الاس بي اي واش خرج ليا بحال داكشي اللي كنت كنحسب انا في الاول، يعني بور فيريفي. ابري عاد كنمشي نحط لي زيليمون جوستيفي كيف ما كتشوفوا هنايا. فري دو ديبلاسمون جوستيفي، غراتيفيكاسيون، اندemnité دو بور. خلاص كلشي حطيتو في لي غان حيت هادو سو سون دي غان. من بعد غادي نبدا في لي روتونو.
كاين اول حاجه غادي نحط لي كوتيزاسيون، يعني كو سا سوا لا سي ان اس اس لا مو سي ام ار اسيونس جروب. ابري غادي نحط لا تريت وحطيت لي غنيت وحطيت لافونتاج اون ناتور، بمعنى حطيت لي روتوني اللي نقصهم من الاس بي جي باش لقيت لو سناب. تو سامبلومون لي روتوني اللي ذكرتهم لكم قبيله. فينالمون كنحط توتال ديال لي غان و توتال ديال لي روتوني، وكندير غان موال لي روتوني كيعطيني لو سناب. هنايا خصني نمشي نرد البال واش هاد لو سناب اللي خرج لي واش هو لو ميم اللي خرج ليا في لو كالكول ديالي في الاول. دابا غادي ندوزو لا بريزونطاسيون ديال الليفر دو بي. الليفر دو بي كنديرو فيه نون دي سالاريي. هنا ديجا عندنا سالاريي واحد، يعني ما عندناش مشكل. ديجا حتى الا كانوا عندنا با مال ديال لي سالاريي ما عندناش مشكل، غير هو في البولتان دو بي راه كنتريتيو البولتان دو بي دو شاك سالاريي. ليفر دو بي كنجمعوا كلشي، راه لاحظتو تماك نون دي سالاريي وتماك زدت غير مسيو عمر، وما ننساش الطوطال، حيت فاش قد ما كانوا عندي لي سالاريي بزاف قد ما خصني ضروري نحط داك الطوطال. داك الطوطال هو اللي كيساعدني في لونجسترومون كونطابل. Après le nom des salariés كنحط كاع لي زيليمون اللي تيتكونوا من لو اس بي جي، يعني كيف هنا حطيت اس بي اور سوبليمونتير بي ا فري دو ديبلاسمون غراتيفيكاسيون اندemnité دو بور. ومن بعد درت لي روتوني، غنحط تحت من لي روتوني كاع لي روتوني اللي نقصهم من الاس بي جي باش لقيت لو سناب. هنا عندي سي ان اس اس امون سي ام ار اسيونس جروب ايير لا تريت ايير نت. راه ليير نت هو اللي كيمشي لامبو، راه داك ليير بروت بروت هذاك، يعني خصنا نقلبوا على الخام اللي هو اللي غيمشي للزامبو. ابري كنديرو لو سناب. هنايا الا لاحظتوا بلي في نوتي بيان كتبت si vous voulez ajouter une autre colonne de l'avantage en nature n'oublie pas de l'ajouter aussi dans les retenues. بمعنى اللي لاحظ معايا بلي انا ما دخلت انا كاع في ليفر دو بي لافونتاج اون ناتور، راه غير اختياري. بمعنى عندك دو شوا. سي بغيتي تزيدو لافونتاج اون ناتور راكم غادي تزيدوه مور حتى مثلا اندemnité دو بور ولا المهم سا ديبون، يعني مع في داك السطر الا زدتوه تما راه اوبليغاتوارمون تزيدوه حتى تحت من لي روتوني باش يخرج لكم سناب مزيان. يعني حتى لا عطيتي شي واحد ليفر دو بي وقلتي له منه تحسب لو سناب غادي يجي الحساب هو هذاك. الا ما بغيتوش كيف ما انا درت هنايا ما دخلت انا كاع لافونتاج اون ناتور صافي راه سي جوست. سينو زيدوه في مع لي غا وزيدوه حتى تحت من لي روتوني. بون هذه هي لا بريزونطاسيون ديال ليفر دو بي. دابا غنمشيو نشوفوا لونجسترمون كونطابل. L'enregistrement comptable ديالي كيكون sous forme ديال 3 écritures. La première écriture تكون l'enregistrement ديال la rémunération nette ولا ديال le salaire net. La deuxième écriture كتكون l'enregistrement des charges patronales et la troisième écriture تكون le règlement des sommes dues. نمشي نشوف انا la première écriture ديالي شنو درت فيها. اول حاجه راني كندير لا دات ديال الاخر ديال لو موا، يعني كيف انا هنايا كنتريت لو سالير ديال لو موا جانفي راني غندير لو 31 1 2017. كندير في الديبي ريموراسيون دو بيرسونيل، يعني لو كونت 61 71 كنديرو بلو مونطون ديال لو اس بي جي. باردون هنايا ما حطيتش لكم لي مونطون مي راني حاطه كل كونت شنو غيكون فيه. من بعد في هنا في الديبي ساليت معاه في لو كريدي كندير ريموراسيون دو او بيرسونيل بلو مونطون ديال لو سناب، يعني لو سالير نيت ا بيي. ابري كندير اندemnité اي افونتاج ديفير. نورمالمون هاد لو كونط هذا كان خصني نخلي لكم هو الاخر مي با غراف نشرحو لكم. انا راه الا مشيت سولديت لافونتاج اون ناتور وما بينتهاش في لونجسترمون كونطابل راه ما غاديش يخرج ليا ليكيليبر، ما غاديش نكون حققت الشرط ديال لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. يعني كيفاش انا غنسولدي هاد افونتاج اون ناتور كنمشي لريموراسيون دو بيرسونيل 61 71 كنلقى لو سو كونت ديالها اندemnité اي افونتاج ديفير. هذاك لو كونت هو اللي كنسولدي بلو مونطون ديال لافونتاج اون ناتور. Après كندير divers créanciers bleu montant ديال la traite، كندير CNSS bleu montant ديال CNSS، mutuelle bleu montant ديال l'AMO، caisse de retraite bleu montant ديال CIMR، autres organismes sociaux bleu montant ديال l'assurance groupe et finalement état PTS et PSN bleu montant ديال l'IR et bien sûr l'IR net. في اللي بلا كنديرو l'enregistrement de salaire net ou de la rémunération nette. Après ندوزو la deuxième écriture. في deuxième écriture كندير même date، يعني le 31 1 2017. ها دوزيام écriture كيف قلت لكم concerne les charges patronales. دونك حتى هي غنديبيتي دي كونت ديال لا كلاس 6 وغنكريديتي دي كونت ديال لا كلاس 4، يعني دي ديت. في الديبي كندير cotisation de sécurité sociale بلو مونطون ديال prestation sociale.
كندير cotisation aux caisses de retraite bleu montant ديال CIMER, cotisation aux mutuelles bleu montant ديال LAMO, autres charges sociales diverses bleu montant ديال TFP plus assurance groupe et prestations familiales bleu montant ديال allocation familiale. هاد لي كونط كاملين غتلقاوهم في لي شارج يعني لا كلاس 6. ابري في لو كريدي كندير لا كلاس 4 كندير CNSS بلو مونطون ديال بريستاسيون سوسيال بلس الوكاسيون فاميليال. هنا كتبقى لا كيسيون علاش زدت في هاد لو كونط الوكاسيون فاميليال لحيت ديرنييرمون انا دابا راه كنخدم بلي شونجمون ديال 2020 ولات الوكاسيون فاميليال سي نيسيس اللي ولات كتكلف بها. لا لاحظتوا راه من شحال هادي الا مشيتو دي زيكزيرسيس افيك الكوريجي ديالهم ديال مثلا 2015 جو بونس ورجعوا اللور غتلقاو بلي الوكاسيون فاميليال ولا راه حتى 2017 وي حتى 2017 الوكاسيون فاميليال كنا كنحسبوها parmi لو كالكول ديال لو سالير ديال لو سالاريي. يعني كانت لونتربريز ولا كان لو باترون اللي كيتكلف مي ديرنييرمون ولات لا سينيسيس اللي كتكلف. سي بور صراحه حنا ما حسبناش الوكاسيون فاميليال بالنسبه لو سالاريي اي بالنسبه لو باترون الوكاسيون فاميليال كيحسبها لراسو كيصيفطها لا سينيسيس. موراه كنديرو mutuelle بلو مونطون ديال لامو, caisse de retraite bleu montant ديال CIMER et autres organismes sociaux bleu montant ديال TFP plus assurance groupe. في اللي بلي كنديرو l'enregistrement des charges patronales. Bon, d'abord غادي ندوزو la troisième écriture concerne le règlement, يعني le règlement descendu, يعني هادشي que ça soit اللي درنا في première écriture ولا في deuxième écriture اللي درنا في le crédit, يعني داكشي ديال la classe 4 اللي كاين في le crédit خصو يتصولدا باش يتخلص. نمشيو نشوفوا انا بعدا سوبوزيت بلي لو ريغلومون كان باغ فيرمون بانكير. نمشيو نشوفوا ليكريتور شنو درت ليها. فوالا لا تروازيام اكريتور كاع داكشي كاع لي ديت كاع داكشي اللي كاين في لا كلاس 4 كو سا سوا بالنسبه للبروميير اكريتور يعني بالنسبه لو سالاري ولا بالنسبه للدوزيام اكريتور يعني بالنسبه لو باترون راه كنديبيتي. يعني كنديبيتي لو كونت ديال سي ان اس اس. باردون نوضح لكم واحد الامر باللي فاش غنديبيتي انا لو كونت ديال لا سي ان اس اس راه عندي سي ان اس اس بالنسبه للباترون و سي ان اس اس بالنسبه لو سالاري. راه غنجمع لي مونطون ديالهم بجوج وغنحطهم في سي ان اس اس اللي درت انا في الديبي. يعني غنقلل عليا لو طرافاي. ابري كاينه كيس دو روتريت حتى هي نفس الشيء, ميتويال حتى هي نفس الشيء, ايطاب بي تي اس بي اس ان هنايا ماشي نفس الشيء حيت غير لو سالاري اللي عنده ليغنيت. ديفير كريونسي حتى هنايا ماشي نفس الشيء حيت غير لو سالاري اللي عنده لا تريت. اوتر اورغانيزم سوسيو نفس الشيء. ريميراسيون دو او بيرسونيل ماشي نفس الشيء لان غير le salarié هو اللي غنعطيه le SNAP. Et كنكريديتو le compte banque يعني قلنا on suppose que le règlement descendu a effectué par chèque bancaire banque بلا sommation ديال هاد لي ديت كاملين. في اللي بلا كندير لو ريغلومون ديسوندو ولا لافي دو ديبي ولا نيميرو زعما ولا شيك بانكير نيميرو لي زانفورماسيون اللي عندكم في ليكزارسيس ديالكم. بون كنكونوا مسالينا وصلنا للاخر ديال لا سيونس ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا كاين شي مشكل خليو لي في لو كومونتير كيف قلت لكم خليو لي جيميل ديالكم ولا الواتساب ولا الانستغرام ولا الفيسبوك باش نصيفط لكم الا ما عندكمش باغ اكزومبل لا نوت دو لا سي ان اس اس ولا لو باريم كو سا سوا ديال البريم دونسيانتي ولا ديال ليير. كيف قلت لكم اصلا ليير راه تلقاو في لو بلان كونطابل اللي ضروري اي واحد فيكم غيكون عنده لو بلان كونطابل. سينو الا كان شي كيسيون قولوها ليا راني غادي نجاوب على كل شيء. ميرسي بور